السلام عليكم، عواشركم مبروكه ورمضان كريم، يدخل عليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله. اليوم جيتكم بواحد الفيديو اللي زوين، ماشي شي حاجة اللي غالية بزاف. كيف عودتكم دائما الوصفات ديال بنات الشعب، واي وحده هي من حقها تهلا في راسها. وبمناسبة ديال هاد الشهر رمضان اغلبية كندوزوه في الدار، في الصلاة وفي العبادة وفي الشهيوات وفي صله الرحم، كنكونوا مسالين ما كنخرجوش للشمس بزاف. هذه مناسبة اننا نعتنيو بالبشره ديالنا بايدياتنا وباي بلاصة فيها شي سواد. هذه هي الفرصة. جبت لكم بهاد البوماده اللي زوينة وثمنها رخيص و médical ديال ال pharmacie، يعني ما عندكش مناش تخافي، تستعمليها بكل ارتياح. هاد البوماده زوينة بزاف اللي هي ديفلامول، كتليق للركابي اللي عندها سواد ديال الصلا، الكوعين هكا، اليديات تحت الابط ديالك، في العنق ديالك. ما ديريهاش غير لوجهك، اي بلاصة عندك بين هكا بين الاصابع ديالك كحلين، شي cicatrice عندك هكا قديم وبقى كحل، هاد البوماده روعه، استعمليها وردي عليا الخبر.